السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. الامهات والبنات، نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. جيت غير نتقاسم معاكم بالنسبة للامهات، الوليدات، البنيتات اللي كيكونوا مازال ما حيدوا les couches، كل وعلى حسب. كاين اللي كيبقى عام ونص، عامين، 3 سنين، 4 سنين، كاين اللي كيبقى الله يعفو عليه حتى السن ديال 9 سنوات او 10 سنوات. المهم داكشي كله ما عرفتش. المهم انا بنتي ياسمين حيدات حاشاكم les couches على لا لا، الصراحة ياسمين حيداتو بكري بزاف، بكري بزاف، ما وصلش عام. ما بقيتش كندير ليها les couches لا بالليل ولا بالنهار. كذلك جا موراها يحيى، حتى هو ما دارش les couches بزاف. اما اميره راها كرفصاتني وعذباتني، دابا عندها 3 سنين ونص. ومهم بالنهار صراحة ما كديرش les couches، لكن الليل قهراتني. صافي قلت معليش، المهم نبقى صابره معاها وكندير ليها les couches تيحن الله. دابا هي ما بقاتش بغات دير les couches، كتقول لك les couches خايبه، les couches ما نديرهاش، كدير ليا يدي هادي، حيت راه les couches مع داك البول وهذا راه كتدير البول حار كطيبها. المهم ما علينا. دابا انا حاولت، قلت غادي نقص ليها الماء والسوائل في الليل ونحاول معاها نوضها في الليل وهذا، لكن ضروري تقدر تزبالي ما عرفت، النعاس يقدر يديني النعاس، نقدر ما نوضش، نقدر بزاف ديال الحوايج. كاين اللي كيدير داك القلع ديال الميكا، القلع تاع الميكا اولا شي ميكا كتبقى تخرشش، كتخليني بلا نعاس، ما كنقدرش هادي انا نديرها. عرفتي فين ما يتقلب داك الوليد غادي يخليكم بلا نعاس اولا بنيته. المهم انا جات في بالي واحد الفكرة زوينة وقلت انا غنتقاسم مع البنات، ونتمنى يا ربي كاع اللي عنده شي وليد ولا شي بنيه ما يبقاش، ربي يعفو لي، ما يبقاش يدير pipi في الفراش. صراحة صعيبة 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 بزاف. انا مشيت خديت البنات، شوفوا معايا، شوفوا واش مشيت خديت. هادي گلاسه او جلده ديال الحمام، خديتها جديده، هي راه مازال جديدة ما مستعملاش. تاخذوها راه ما كتخرشش ما حتى شي حاجة وكتروم لكم ال matelas، يعني الناموسيه اولا السداري اولا اللي كيفرش لوليداتو في الارض. يعني الا كان الفراش ديال الارض خاص تفرشوا داك الفراش كما كتفرشوا الوليدات ديالكم، couvre-lit شنو كله على حسب اللي عنده زربيه، اللي عنده مانطا، اللي كله وشنو. غتجي هنا داك الفراش اللي بغيتي تحافظي عليه غتحطي هاد الجلدة ياك، وصراحة رطبه ما قاصحاش، واخا ماشي عيد تقلب ما غاديش تخرشش، ما غاديش تفيقك من النعاس. هنا الفوق تجيب بلاتي المانطه ديال الاميرة، هنا غتجيبي المانطه اللي انتي غتكون عندك ما مسولاش عليها، واخا يدير فيها داك الوليد pipi، بس الصباح الا دارها غدوزيها تصبني وبالخف راه كتنشف. وهنا غنحافظوا على السداري او matelas او فراش او شنو كان. صافي انا عجباتني هاد الطريقة درتها، قلت علاش ما نتقاسمها مع البنات. لكن البارح الحمد لله الحمد لله درتها ليها، هي اصلا نوضتها بالحق، نوضتها شي جوج ديال المرات، نوضتها مع ديك 2:30 ونوضتها مع 4:30. الحمد لله ما كانت حتى شي حاجه، خلات حويجاتها مزيان. هي نيت فاقت قالت لي ماما ما درت والو، ماما فرحانة فرحانة فرحانه. المهم هذه هي الفكرة البنات، وهذا هو الفيديو حبيت نبارطاجيه معاكم. نتمنى حتى نتوما تبارطاجيوه وتشاركوه مع البنات والامهات اللي عندهم الوليدات واللي عندهم هاد المشاكل. هاد المشاكل راه كاينه ضروري، راه كاينه ضروري في الوليدات هاد المشاكل ديال هذا. ولكن انا راه عرفتي شحال غتبقى دير les couches وهذا، ضروري خاصها تتعلم. اللهم نهار تزبالي، نهار تزلق، نهار زعما نهار تقدر تبول، نهار لا، نهار هادي. تتعوض. انا نيت كنصنت لواحد البرنامج، هذه طبيبه وقالتها، قالت يعني الوليد فاش كتولي مرة تنوضيه ومرة كيولي تا هو كيقدر يتحكم في راسو، كيتسنى راك انك غتجي تنوضو وما كيدير والو في الفراش، ماشي بحال صافي طالق ليه اللعب. يعني هذاك طالق ليه اللعب اولا كتقول باقي راه عام، باقي صغير، عام ونص او عامين، تما فين كيبقى هو حتى 5 سنين، 6 سنين، 7 سنين، وغادي الواحد وفين غادي؟ عرفتي راه حتى هاد الجلده راه غنديروها غير باش تحمي لينا السداري او ماطله او شنو من البول. اما الوليد راه كيصبح البول طالع ليه حتى عنقو اولا بنيه ولا، خاصك ضروري دوشي من هنا تهزيه للدوش صافي. المهم هنا نخليكم البنات، ونتمنى تخليو لي لايكات والتعاليق ديالكم، وسمحوا لي الا كنت في شي حاجة ماناش معاكم هي هذه.